في امور الفلاح؟ الامور الفلاحة السنة خيرات ربي، ربي يعطيها خيرات. وش عندك؟ بالنسبة للجلبانه 3 فصوص في قرن واحد. كيفاش؟ الدلاعه 3 متر على متر و40 وما زالت 100 كعبه، مازال ما نزقوا فيها. تو ثم دلاعه جديدة من اسبانيا تو زراعة بال commande. كيفاش؟ الدلاعه تنحى تهبط الواد تشرب وحدها وترجع العرش. الدلاعه؟ الدلاعه ما وكيفاش الجلبانه؟ ما فهمتش. الجلبانه فيها 35 كعبه القرن واحد. قد واش؟ 80 سنتي، 80 سنتي على 70. القرن. هذه جاية من الشام، هذه زراعة جديدة تحفر 6 متر ولوطه ورق باش تعطي العروقه فيها. هي عندي برشا. زرع جديد تو جاي كان تحب تزرع. فيها شجرة واحدة فيها الخوخ، مشماش، تفاح، عوانة، نزاس، كلها مع بعض. قلت شوية من نوع تاع؟ عنقود العنب طيح يترمى. عنقود العنب. هاي. باهي، هذه زراعة باهية جديدة هذه. زراعة جديدة. ثم التفاح السوري هذاك 6 كيلو كعبة. 6 كيلو فيها الكعبة؟ الكعبة واحدة 6 كيلو. 3 يهزوا فيها برويته. كعبة معناها كعبة عنب؟ كعبة واحدة تهز برويته، تهز كعبة. والله. هذه ثانية جديدة. ثم فلاح كبير ياسر جاي باش يحب ياخذ شوية سلعة. وانا عندي chantier تو عامل palace في المروج. 135 étages. جديد هذا. جديد هذا. لا عليك، قال لي تعمل 130 برك، 5 étageات ممنوع فوق. زايدين هذا. زايدين. اسمعني، عندي برشا ما شفتكش، قالوا تطلع لفوق ومشيت. طلعت مشيت لقريش على دندنه. كيفاش دندنه؟ لو هاي سطحت لي في الهلال رجعت ولاد حد يلحموا فيها بالنحاس. وش شنو الهلال واش تعمل؟ 1300 كيلومتر في الساعة تجري. شنو هذه؟ الدندنه. فهمت. وقت هبطت بيا في قريش ورست لي في جزيرة نطيش. ورجعت تو. تو رجعت من الجزيرة ذيك نخلة، ثم نخلة لقيتها في الجزيرة هي منعتني. استفدت روحي مشيت 3 كيلومتر في الهواء، 3000 كيلومتر. وسمعت بيك مت انا. ماني مت، مو عندي عمي غادي مشيت للجنة بعدها هربت، ما تساعدنيش. كيفاش؟ عندي عمي 18 نجمة غادي وست شعارات. وين؟ يخدم كاتب عام في الجنة. في الجنة. في الجنة غادي دخلت نلقى جماعة غادي، قلت لهم أين يبيع الشراب؟ قال لي ها ودي شكون جابك؟ قلت له عني قال لي ما قلتش قلت هربت. شاد الصف شهر و4 أيام. وين هذا؟ في الجنة. وبعد جاني عمي قال لي شكون حطك لهنا؟ قلت له هذاك على سيدنا يوسف. لا. فهمت. عيط قال له ولد خويا هذا، هو عنده 19 سنة من مات. مشيت دخلت لداخل، الكمية موجودة. الشرب ما ثماش، ثم واحد دخل جديد قلت له أين قال لي لا اسمع خمر لهنا. فهمت؟ قال لي ما عادش تعودها اللغة هذه. نركب على الدندان ونهبط في قبيلته بلا هبط. هبط قال لي ماذا تعبد؟ قلت اعبد النار والحجارة. ماذا تريد هناك؟ قلت اريد خمرا. الوزير بحذاها نقصه بالباكيت. اسقيه قال له خمرا. انهم قومنا سيبوا قيادة. فهمت؟ وبعدها هربت عبد البيدون، قعدت يمكن 16 يوم وانا طالع في الحفرة، خرجت في جبانة سيدي يحيى في تونس، خرجت عريان زمت ماضي ساعة تاع الليل. خافوا منك العباد. العباد كلها هربت كشيرة برشلونة وعليه وفضل. قالوا ثم جنة خرج من الجبانة هذا يعوذ بالله منها. فهمت؟ جت الحماية المدنية. فهمت؟ تحاوزوا ساعة تو هذوك بوسالة من هنا رشاشين مقيدين ميت. بوسالة امك ميت؟ لا حي تو. هربت من غادي. هاي يا خويا كاو. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.